كلبه بنت الكلب. على اخوانك طالعه. ما ادري ليش عايفك عقله، ليش؟ حتى تشوفين بعيونك اخوانك شلون يموتون اذا ما اقلع عيونهم. بنت القندره. والله بطران، لمن تقتل؟ وطن وحازم؟ يلا يا بطل، خلي يجون يشوفنا بطولاتك. طالع عليهم ولسانها شطوره. يلا الكل يتحضر. انزل. الكل يتركز والكل تفتح عليه.